السلام عليكم. كيف بقيتو مزيانين؟ صافا كلشي مزيان، نتمنى كامل تكونوا على خير بخير. اليوم عندنا حلقه جديده اللي هو اللي يكون الاخطر واحد كيدخل الطيور هو حسن البرة. اليوم عندنا حلقه جديده ديالو، كنتمنى تعجبكم. سمحوا لي 20 محدث فيديو، كنعتذر من حيث خدام عن من الخدمه باش نصور فيديو. كنتمنى يعجبكم الفيديو. تلقاو مع الانترو. عدنا الحلقه ديال هاد النهار اللي هو واحد حسن البربر كيدخل واحد الدار اللي هي غريبه، فيه واحد الجن كيبقى يدير شي اصوات اللي ما في شكل ما كنفهموش علاش. حاولوا شوفوا في الفيديو وعطينا ارائكم في الكومونتير. ما تنساش تفعلوا الجرس، دير شي كومونتير زوين بحالك، ونبداو الحلقه ديالنا. طبعا نحكي بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما انتم شايفين يا اخوان، اوبا حمام. بسم الله بسم الله بسم الله. شو هذا؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. واو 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 واو. ها شكله في حد بيجي بينام هون. صوني واش ما كاينش وقع شي انسان في داك الدار ولا شي حاجه ما فهمناش علاش. صوني خليكم ارائكم في الكومونتير ونكمل. السلام عليكم، في حد؟ اخوان معقول هذا فوق شكله؟ ايه شكله في حد بينام هون، معقول؟ بسم الله. حد هو كيبحث كيسمع بحال شي صوت غريب، ولكن واحد الساعه كتسمع واحد الدقه تزدرع. شنو هي ديك الدقه ما نعرف، ولكن كنظن بحال شي واحد عايش هنايا. يقدر يكون جن، يقدر يكون انسان، يقدر يكون انسان حمق، الله اعلم. شنو نكمل الفيديو وخليكم اراكم في الكومونتير. بسم الله الرحمن الرحيم. اسمع اسمع اسمع, اسمع. في صوت، في صوت. بسم الله الرحمن الرحيم. شي واحد كيضحك، وحق الله شي واحد كيضحك. ايه ايه ايه. بسم الله الرحمن. طب ها بسم ولكن كيبان بحال شي فيلا قديمه ولا شي حاجه، شي المهم شي. انا كنظن بلي لي فيلا قديمه وكان فيها شي واحد عايش، يمكن جن، يمكن انسان، الله اعلم. كمل الفيديو. أعوذ بكلمات الله. طب مين هون؟ عنده الحق، اعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله بسم الله. واو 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 واو. شنو طاح حداه؟ شي عليه بشي قرعه هنايا واش ما فهمتش. المهم خليكم اراكم في الكومونتير، هادشي كيخلع. كملوا الحلقه.
كتسمع بحال يجي تشوف، كتسمع بحال شي صوت غريب، طن طن طن. طب انت يلي هون يلي كنت تضحك وينك؟ شي حد القراعي مليوحين هو كيضحك عاوتاني. ايه بسم الله. لا يا اخوان، لا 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 لا. اصعب حاجه تمشي شي فيلا او شي معمل هذا ما فهم شنو هو وتدخل بوحدك في الظلام، هذا صعيب بزاف. شنو هي اصعب حاجه؟ تو نكمل الفيديو. المكان هادي صار هذا لسه احنا يا اخوان ما صورنا اشي في المكان، بس في بشر، اللي موجود بشر. شنو قلت لكم؟ قلت لكم بالله هذا انسان ماشي جن، هذا انسان متاكد. بسم الله الرحمن الرحيم. شو هالبشر هذا اللي مختفي يا اخوان؟ بسم الله. في صوت وين ما كان. بسم الله. صوته جوا هون. الضحكه اللي كيضحك غريبه. اخوان كيخرج الكاميرا فصلت، زي كأني شفت في اشي هون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. هي كتتحرك بوحدها. اسمع، شو هالأصوات هاي؟ اسمع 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 اسمع. بسم الله الرحمن. طب انت يلي هون ممكن تظهر لي؟ اظهر لي، اذا ممكن تظهر لي اظهر لي. اسمع، انا والله العظيم انا بدي اساعدك، يعني تفكرني هيك انا راح اخاف مثلا؟ بسم الله. بسم الله. طبعا يا اخوان انا اللحظه اللي قول له واش ممكن تبان لي زعما هي اداره لي، ولكن السيل الاخر انا كنظن بلي ماشي جن، هذا بلي انسان وكيضحك، اما مسكون اما فيه شي حاجه. سواء نكمل الفيديو خليكم نعرفكم في الكومونتير، ما تنساش تفعلوا الجرس. كنشكر اي واحد كيدعمني، ما كان كل نهار ان شاء الله فيديو ان شاء الله باذن الله. انكم تحكوا لي شو رايكم في التصوير هيك يا اخوان. ها طب اظهر لي يا اخوان، حاسس انه في اشي بيمشي معي، بس والله العظيم ما انا عارف وين. خيز فهاد اللحظه بحال اللي ضربوه، حق الله انسان باللي ضرب كان يحداه. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. بسم الله. إيه يي بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. شو هذا اللي بيضحك قاعد هون، وهذا اللي لا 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 يا اخوان، والله العظيم الموقع هذا ملوش حل. الحمد لله ماليش حل، موقع صعب بزاف باش تمشي هذا الموقع هذا وتدخل بوحدك، راه صعب، اصعب حاجه. بسم الله الرحمن. بسم الله. بسم الله. بسم الله. لكن داك الصوت اللي غريب إيه؟
كيشي عليه بالقرايه، هنا كيصيفط عليه بالقرايه بحال اللي باغي يضربو او باغي يخرجو من هذا الموقع هذا. وحسن البربر ما باغيش يخرج، خصو يكتشف الموقع شنو فيه ناس، واش جن ولا انسان. انا كنظن بلي انسان. خليكم اراكم في الكومنتات واش هذا جن ولا انسان. الله اعلم. أعوذ بكلمات الله. شوف قلت أعرف أحكي إيش أنا يا أخوان. شو هالجن هذا اللون؟ وينك ممكن تظهر لي؟ ممكن ولا مش ممكن؟ ممكن انك تظهر ايه؟ ما بغاش يبان له كاع. تحركت اخوان. بسم الله. أوه بزاف كيشير عليه بالخشب كلشي. لا يا اخوان الوضع مش مطمن ومش مساعد والله. طب استحلفك بالله اذا انتم جن اللون تهدوا، استحلفكم بالله انه من سليمان وانه بسم الله الرحمن الرحيم ان لا تعلوا علي واتوني مسلمين. يا اخوان معقول بشر بتعامل مع لا يعني يا اما هو البشر هذا بس. يا اخوان الشغلات هاي اللي بتتحرك، هاي الشغلات لحالها مصيبه يا اخوان اقسم بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. انا كنظن هذا بالانسان واقيلا مسكون محس بقى كيزعزع الباب بواحد الزعزعه بقوه، ما تقدرش تكون لك باب الحديد القديمه وتزعزعها بهذيك الطريقه. صوالي باللي اما انسان مسكون او جن. انا كنظن باللي انسان. كملوا الفيديو وخليكم اراكم في الكومنتير. صمتاش ديال الكازك او لي زيات اللي عندك في الدار باش تسمع داك الصوت اللي كنقول لكم بلي كاين صوت غريب. لا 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 اخوان والله طول اشوف اذا في حد هون. والله ما في حد اخوان يعني انه الباب قديم. طب ممكن بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. يعني إشارة قوية اطلع من الموقع، بس أنا يا أخوان ما بطلع غير لما أكتشف مين اللي هون. يعني أنا ما بطلع غير لما أكشف مين هذا الموجود هون يا أخوان. المشكلة صار لي بس هاي المنطقة فيها قلق يا أخوان. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طب ممكن يلي هون نقعد أنا وياك نتفاهم مع بعض، لا تخاف مني والله أنا ما بخوف، سواء كنت بشر أو جن. نتفاوض أنا وياك تفاوض. كيف ما قلت لكم هو كان بالله اللي هنا بالله انسان كيقولوش ممكن تطلع لينا باش نتفاهموا انا وياك علاش انت زعما عايش هنا، علاش شنو كدير في هاد البلاصه. ولا انا ماشي انسان ولا جن، انا انسان طبيعي عادي. انا كنظن بلي هذا الانسان اللي مخبى في هاد البلاصه هادي يا اما مسكون يا اما كيدير الحركات اللي باش هاد الحسن يخرج. نكمل الفيديو ديالنا وخليكم في اراكم في الكومنتير وتفعل ما تنساش تفعلوا الجرس في الكومنتير زوين بحال. شكرا لك. ممكن بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. بعدين بسم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. في شلون في حد؟ أنا مالني. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو بسم الله. شي بحال شي واحد كيبان تمايا. اسمع. البلاصه كتحرك هاي. لا. طب استحلفكم بالله يلي هونكم تهدوا، استحلفكم بالله العلي العظيم انكم يلي هون تهدوا. ما بغاش يهداو في هاد اللحظات. استحلفكم انكم سير بحال ما يسبقوا. فقع الضوء فقع. تحت من السماء يا اخوان، اذا الضوء اللي فوق فقع، الضوء اللي فوق فقع. لا يا اخوان، لا. لا يا اخوان. هاد اللحظة بدا طاح داك البوله من السقف، ما فهمت حتى شي حاجة، وقال ما يمكنش. واحد انا في هاد اللحظة شير عليه بشي حاجة، اما بشي خشبة يا بشي قرعة بسان. الفيديو قلت من الاول، قلت لكم الفيديو غريب جدا، يعني انا كنضرب عليه انسان ماشي جن. ايه بسم الله. ايه اخوان، طبعا خلاص انا بدي انهي. اكيد الكل بلاقي انستغرامي. الكل بلاقي الانستغرام، بشوفكم في لايف الانستغرام. في هاد اللحظة يا اما كيضربو يا اما جدلو شي حاجة من اللور، ولا كيتسالى اللايف ديالو. سو هذا هو اخر الحلقة الحسن البربر. ما تنساوش تخلي اراكم في الكومونتير كي جاكم الفيديو زوين او قبيح، باش لكم فيديو جديد الحسن البربر. خليك اعرف في الكومونتير. شكرا لكم بزاف. اديوس امigos، تصاير في راسي.